السلام عليكم. معكم رشدان، واليوم بعطيكم توتوريال على selection statements. selection statements تنقسم قسمين، الأول basic if else statement والثاني nested if else statement، وبنشرحها قبل شوي. خلينا نتكلم عن basic if else statement. بكل بساطة basic if else statement ينقسم إلى قسمين. القسم الأول if هاي الكونديشن كانت صحيحة بنشغل أي statements يكون في البادي اللي يكون ما بين البراكتس، يعني عمليات حسابية، ضرب، output, anything will be executed، وال else part will be ignored، يعني هاي ال else ما بنشوفه. لكن إذا صار العكس، إذا كانت هاي الكونديشن غير صحيحة فهاي الستيتمنت ما بيشتغلون، وبنروح حق ال else statement وبنشغل أي شيء يكون داخل ال else statement. فخلينا نروح هني حق الانتليجي ونكتب برنامج بسيط نراويكم شلون ال if else statement تشتغل. فأنا بكتب برنامج يحدد هل الرقم المدخل من المستخدم odd or even. فإذا أنا باخذ input من اليوزر فأحتاج أستخدم الكلاس scanner، فبقول import java.utility.scanner. بعدين وابتدي أكتب البرنامج مالي public class program، وبعدين بكتب المين ميثود اللي هي public static void main. بعدين بعرف السكانر object واسميه input equal new scanner system.n. بعدين بقول حق المستخدم داخل أي رقم enter a number. بعدين بناخذ الرقم بنخزنه عندنا في variable نسميه number integer number equal input dot next integer. الحين بنقيم هل هاي الرقم المدخل من المستخدم odd or even باستخدام شنو؟ basic if else statement. فبنقول شنو؟ if number modulus 2 equal 0، يعني هاي الرقم شنو؟ this number is even. خلينا نشرح هاي الكونديشن قليلا قبل لا نروح حق ال else. شنو هو الموديلس؟ الموديلس بكل بساطة يقول لك أنا إذا قسمت هاي النمبر اللي يدخلها اليوزر على 2، الموديلس بيعطيني باقي القسمة وليس ناتج القسمة. فمثلا إذا دخلنا 2 قسمة 2 يساوي 1، لكن باقي القسمة بيكون 0. فإذا كان الناتج النهائي من هاي العملية 0، يعني 2 قسمة 2 يساوي 1، لكن الباقي يساوي 0. فإذا الصفر يساوي الصفر، يعني شنو بيكون الكونديشن هي بتكون true. فإذا شنو يعني؟ الرقم أكيد بيكون even. else إذا هاي العملية كانت غلط، يعني باقي القسمة ما سوى 0، يعني في باقي حق القسمة. فإذا this number will definitely be odd. So this number is odd. فخلنا نسوي run ونشوف. مثل ما تشوفون enter a number، البرنامج قاعد ينتظر هني. البرنامج قاعد ينتظر هني عشان أدخل input في هاي السطر رقم 6. خلينا ندخل رقم 5 واللي هو odd. فمثل ما تشوفون يوم ينحك هاي الكونديشن if number modulus 2 equal 0، طبعا ما بيساوي 0 لأن الخامسة أكيد odd، فهاي كان false. فسيدا راح حق ال else statement وشنو طبع لنا الرسالة؟ this number is odd، صح؟ لكن خلينا نجرب نشغل مرة ثانية ونعطيه رقم even. فخلينا ندخل مثلا 16. مثل ما تشوفون 16 قسمة 2 يساوي 8. اوكي،
لكن باقي القسمة يساوي 0. فإذا هالكونديشن صح ف this number is even. أوكي، الحين خل نروح ناخذ مثال أحسن من كذي. هني شنو يقول لي المثال؟ يقول لي Blue Airline Company is running a special offer for passengers traveling this summer. Passengers who purchase tickets for price 1000 PD or above they get 25% discount. يعني بكل بساطة في شركة طيران عندها سبيشال اوفر حق المسافرين. اوكي، اللي يشتري تذكرة 1000 دينار وفوق يحصل 25% ديسكاونت. otherwise they get 15% discount. يعني لو بنكتب هني كود، مو كود عشان نفهم المشكلة، شنو نقدر نقول؟ if the price سعر التذكرة كان larger or equal to 1000 get 25% discount. صح؟ otherwise مثل ما تشوفوني otherwise يعني else they get 15% discount. write a Java program that reads the ticket price and accordingly display the discounted price. Note, write your program assuming that the user will never enter a negative number for the price. يعني برنامجنا حد بسيط لدرجة إنه يعتبر إن اليوزر ما بيدخل negative value، فما بيعطيني قيمة غلط آخر شيء، فبس if و else انتهى الموضوع. فخلنا ناخذ، أنا بروح أكتب هاي عندي في البرنامج على شكل comment عشان ما أنسى، وبناخذ input سعر التيكت من اليوزر وبنطبع discounted price. خلنا حق IntelliJ نمسح هاي الكود. اوكي، وبحط هاي على شكل comment. اوكي، فهاي تاب. اوكي، خلنا نكتب برنامج. اول شي خلنا نعرف السكانر طبعا، واسميه input equal new scanner system.in. الحين باخذ سعر التيكت. يفضل نعرف سعر التيكت دبل لأنه يمكن تكون فيه fractions، يعني 1000.25 مثلا. فخلينا نقول حق اليوزر enter the ticket price. اوكي، فنقول double ticket equal input dot next double. خذينا قيمة التيكت. الحين شنو نسوي في القيمة اللي خذيناها اللي هي التيكت؟ نروح نقارنها، هل هي أكبر من أو يساوي 1000 دينار؟ إذا شنو نحصل؟ 25 ديسكاونت، ونطبع على شنو هاي القيمة. شوف that raise ticket price and accordingly display the discounted price. في النهاية نبي نشوف القيمة سعر التذكرة بعد التخفيض كم صار. ف if ticket is larger than or equal to 1000 خلنا نعطيهم discount 25%. شلون؟ فسعر التذكرة بيساوي سعر التذكرة ناقص سعر التذكرة ضرب 0.25. يعني شنو يعني هالستيتمنت؟ إن سعر هاي التذكرة بيساوي شنو؟ سعر التذكرة الأصلي مطروح منه شنو؟ سعر التذكرة سعر التخفيض. يعني لما تضرب 25% من سعر التيكت وتطرحها من سعر التيكت، فأنت شنو الحين حصلت؟ القيمة المخفضة. else إذا ما كان سعر التيكت أكبر من أو يساوي 1000 فهو أكيد شنو؟ أصغر من أو يساوي 1000. فسعر التيكت بيساوي ناقص
ticket times 0.15 بنحصل 15% ديسكاونت. فالحين نبي شنو؟ سوينا كومبيوت حق الفاليو مال التيكت after discount. فالحين لازم شنو نطبع حق اليوزر، نقول the price after discount is. طبعا لازم نستخدم هاي البلاس إذا نبي نطبع string. هاي هو السترينج مع variable. فخلينا نشوف نسوي run حق البروجرام. خلينا أدخل سعر التيكت يصير 1520 دينار اللي هي أول كيس. فسعر التذكرة عقب الديسكاونت بيصير 1140.27. انزين هاي أنا حصلت تخفيض 25%. خلينا نشيك مرة ثانية، ندخل أقل من 1950 بحصل ديسكاونت 950.6. حصل ديسكاونت وصار سعر التذكرة 808 دينار. فخلنا نفكر أكثر. حاب أناقش معاكم موضوع سوري حاب أناقش معاكم موضوع البراكتس في ال if else statement. في حال كان عندنا بس سطر واحد من الكود، البراكتس نقدر نشيلهم ونخليه بهاي الشكل. فالإف بتاخذ بس هاي السطر اللي عقبها، سطر واحد، والإلس بتاخذ بس سطر واحد عقبها. لكن إذا عندي وايد كودات، مثلا كتبت هني you get 15% discount مثلا، وهني كتبت you get 25% discount. في هاي الحالة أنا لازم أحط قوس. تدرون ليش؟ حتى هني معطيني error، لأن عندي أكثر من statement داخل if، فأنا لازم أحوطهم ببراكتس. في حال كان عندي بس statement واحد فأنا ما أحتاج البراكتس. أوكي، فدائما حطوا البراكتس عشان تكونون في السيف سايد. فمثل ما تشوفون هني برد أشغل البرنامج مرة ثانية، 1500 دينار مثلا، حصل تخفيض 25%، وهاي سعر تذكرتي عقب التخفيض. زين، خلنا ناخذ مثال ثاني على البيسك if else statement. وبروح أكتب سؤال في البروجرام عشان على طول نكتب الكود. طبعا شنو السؤال يقول لي؟ خلنا نمسح الكود القديم. اوكي، زين، شو يقول لي السؤال؟ write a program that asks the user to enter a day from 1 to 31. اوكي، يعني هاي بيكون integer day, a month from 1 to 12 and a 2-digit year. اوكي، يعني السنة بتكون رقمين والمانث بيكون بعد من 1 ل 12. The program should then determine whether the month time the day is equal to the year. If so, it should display a message saying the date is magic. يعني إذا بنوضح المسألة شوي، نقول شنو if شنو هني قال لي the program should then determine whether the month day is equal to year. The month times the day, month times day equal to شنو year. يعني سكيل وايد مهمة إن أنتوا تترجموا الكلمات لكود. If so display شنو year is magic or date is magic, sorry. Else
else otherwise اللي هو else it should display a message saying the date is not magic. So display date is not magic. وقبل هذه شنو بناخذ؟ وهنا معطينا نوت قال لي assume that the user will never enter an invalid day, month or year. يعني ما بيدخل نيجاتيف ما بيدخل زيرو. فهاي شنو؟ يقول لك assure you that this is basic if else statement. فطبعا بناخذ get month و get day و get year. فخلنا نبتدي نقول له system.out.println enter a day. نقول integer day equal input dot next int. بعدين بنقول له enter a month. نقول له عقب int month equal input dot next int. بعدين بناخذ السنة نقول له enter a 2-digit year لأنه هني في السؤال شو قال لي and a 2-digit year. int year equal input dot next int. وحين نبتدي نتعامل مع ال if else statement. شنو هي مفكرنا المشكلة؟ قال لي ده الشهر سوى اليوم، الشهر ضرب اليوم سوى السنة، فنقول شنو display date is magic else display date is not magic. ف if month يعني نفس اللي كتبناه هني فوق بنكتب هني times day equal year display the date is magic otherwise اللي هي else system.out.println the date is not magic. خلينا نشوف الحين نسوي run حق البروجرام. اوكي طبعا الرقمين اللي بدخلهم شنو؟ حق اليوم الشهر بيكون 8 ف8 ضرب 8 بيكون 16 وبدخل year 16 اللي هي 16 عشان يقول لي شنو أول شرط the date is magic. فبدخل لا 8 ضرب 8 16 لا سوري 8 ضرب 2 اي 8 ضرب 2 صح. فاليوم نقول 8 والشهر يساوي 2 والسنة تساوي 16 ف the date is magic. ليش؟ لأن 8 اللي هي اليوم ضرب الشهر اللي هو 12 اللي هو 2 قصدي يساوي 16 ف the date is magic. and خلينا نجرب second condition اللي هي else. ندخل 5 والشهر بيكون 12 ديسمبر يعني والير بتكون 14 ف the date is not magic لأن 12 times 15 ما عرفت يعني بالضبط بس أكيد ما بتساوي 14 ف the date is not magic. اوكي فخلنا نروح حق last problem اللي عندنا اللي هي بتكون nested if else statement. فخلنا نسخ المشكلة للبرنامج وراويكم شنو هي ال if else nested if else statement. خلي يعني طبعا دوم الحين صرنا familiar مع nested if else قصدي ال basic if else statement. فاحنا nested if else بتكون وايد سهلة. nested if else هي عبارة عن multiple أكثر من if else statement محطوطين تحت بعض. فإذا كان هاي صح سوي كذي، إذا ما كان صح روح حق الكونديشن اللي عقبها تشيك.
خلني أكتب كود هني مثلا. هني مثل ما تشوفون شنو عندي if و else، لكن في النستد if else بنزيد هني if وبنحط بعد condition زيادة، مثلا if month times day not equal year. لأنه ما غيرت شي في الكود، أوكي، لأن شنو هني بتسوي year وهني not equal year، أوكي. وعقب مثلا بحط واحدة ثانية if else if year equal 0، تسوي شيء معين cout year is 0 else cout error. فهاي هي السنتكس حق nested if else statement. يعني بكل بساطة إذا كان هاي false راح حق اللي عقب وشيك، إذا كان هاي false راح حق اللي عقب وشيك، كأنه sequence نبتدي من فوق ليه تحت، ليه آخر else اللي هي error، كل ال possibilities صاروا false، فالأخير هو اللي بس بيشتغل. فخلنا ناخذ المثال وناخذ فكرة أكثر عن المثال التطبيقي عليه. Nested if else statement. Write a Java program to determine the cost of traveling by bus based on distance. يكتب برنامج يعطينا تكلفة السفر باستخدام الباص اعتمادا على المسافة، يعني على قد ما تسافر على قد ما التكلفة تزيد. البرنامج the program takes as input the distance to be traveled in kilometers. ياخذ المسافة من المستخدم، ياخذ distance، فخل أكتب هني get distance in kilometers، okay, and will print the cost according to the distance shown in the table below. هاي هو التيبل، يعني سويته بالعلامات عشان يوضح شوي. وهنا معطينا condition مثل ما تشوفون on the entry of a negative value. شوفوا قبل في البيسك if else statement يقول assume that the user will never enter a negative value، لكن هني on entry of a negative value the program should print invalid distance and exit the program. بنستخدم system.exit في هاي السطر، فهاي بيكون the last else statement في nested if else. فهاي بعد احتاجها حق اكتب البرنامج مالي، ومثل ما تشوفون هاي الجدول. فعندي distance in kilometers، الكوست يساوي distance in kilometers cost in اوكي. فهاي هني في الجهة اليسار distance in kilometers، على اليمين التكلفة بالدينار البحريني. فإذا كانت من 0 ل 100 التكلفة تساوي 5% من الديستنس، إذا كانت أكثر من 100 لكن أقل من 500 بيساوي 8% من المسافة زائد 19.5. إذا كان ما بين 500 وال1000 more than 500 but less than 1000 10% من شنو المسافة زائد 27.25. إذا كانت 1000 وزيادة بتساوي 12% of distance plus 34.5. فبما أن في الأخير بيكون عندي cost وبستخدم cost في كل if else statement، فبستخدمه بعرفه من الحين، بقول double cost وطبعا distance، وبقول حق المستخدم enter distance in kilometers. فالديستانس تساوي input dot next int أو next double. والحين نبتدي نقارن. خلينا نبتدي بأول condition. طبعا أول condition تقول لي من 0 ل 100
لكن الثاني تقول لي من أكثر من 100. فأنا بقول شنو if distance from 0 يعني if distance larger than or equal 0 and distance less than or equal 100 الكوست شنو بتساوي؟ cost will be equal to 5% of the distance فأضرب 5% times the distance. هاي أول شرط حققناه. فخلينا نشوف الشرط الثاني. if more than 100 أكثر من 100 لكن مو بأكثر من 500. فإحنا إذا كان هاي الكونديشن false يعني إذا ما كان أكبر من الصفر وأصغر من 100 وراح هني فهو شنو بيكون؟ فهو في احتمال فهو أكيد أكبر من 100 فما يحتاج أشيك إذا كان هو أكبر من 100 لو ما أنا شيكت هل هو أصغر من أو يساوي 100. إذا كان هاي false فهو أكيد شنو أكبر من 100. فأنا هني بشيك بقول distance is less than 500 فشنو بنقول cost تساوي 8% times a distance plus 19.5. بالضبط كأننا قاعدين ننسخ الكلام اللي هني بس نحوله إلى كود. الكونديشن الثانية دام احنا شيكنا إنه not more than 500 فما يحتاج شيك هل هو larger than or equal 500 لأن إذا هاي false فأكيد الثانية true لأن هاي أكيد larger than or equal 500. خلينا نشوف if more than 500 شيكناها else if but less than 1000 فبيكون distance less than 1000 فالكوست بتساوي 0. خلني بس بشيك ال 10% كم تساوي 0.1 times distance plus 27.5. احنا خلصنا آخر القبل الأخيرة وحنا بنشيك إذا هي less than 1000 وحين بنشيك هل هي شنو أكبر من 1000 ف distance larger than or equal 1000 فبنقول شنو cost equal 0.12 times distance plus 34.5. طبعا ليش شيكت هاي آخر شيء؟ لأن إذا هي كانت less than 1000 فهي أكيد شنو بتكون؟ larger than 1000 بس أنا بشيك الآخر term اللي هو شنو؟ on entry of a negative value. The program should display invalid distance and exit the program. وهي بحطها على شكل comment إن ليش أنا شيكت هني؟ لأن ما له داعي نشيك بس لأن السؤال قال لي إذا اليوزر دخل negative value. فالelse الأخيرة إذا كانوا كل الكونديشنات false هاي false وهاي false وهاي false وهاي false فيعني أكيد هاي number is negative لا number is negative we should display invalid distance and we should exit the program system dot exit. okay. فخلونا نشغل البرنامج ونشوف. فخلينا نشيك الاكستريم كيس أول شيء number is negative
فخلينا ندخل -1. طبعا process finished ما طبع لي ذي، نشيك هاي return 0. -1 في شيء غلط قاعد يصير. if distance is larger than خلينا نجرب -500. if distance is larger than or equal to 0 or طبعا إذا كان negative هاي بيكون false. larger than or equal طبعا بيكون false. else system.out.println invalid distance. اوه سوري، طبعا الخطأ هني ان negative value هي less than or equal 500، فهاي الكونديشن بتكون true. فاحنا عشان نشيك النيجاتيف نمبر لازم نبتدي من البداية ونشيل هاي ونقول if distance is less than 0 يعني number is negative فاحنا بنطبع ان هاي النمبر invalid distance نقول له system dot exit 0. طبعا هاي هني غلط الكونديشن. اوكي فبنقول وهاي طبعا نخليها بس else. الخطأ كان مساوي ان احنا يوم دخلنا -500 فالماينس 500 اكيد اصغر من 500، فاحنا لازم من وين نشيك من هني من البداية. يعني هاي بتكون else نشيك من البداية هل هو نيجاتيف ولا مو بنيجاتيف. فمشيكنا من البداية نمبر از نيجاتيف فاحنا ما بنروح هني ونشيك. عقب بنشيك هل هو أصغر من 100، هل هو أصغر من 500، هل هو أصغر من 1000. إذا كان أصغر من 1000 وهو مو بنيجاتيف فهو أكيد أكبر من 1000. فخلينا نشغل البرنامج ونشوف. إيه وخلنا نطبع حق اليوزر الكوست نسينا. the cost is cost plus PD. طبعا نحتاج نخلي هاي initialized to 0 عشان نقدر نستخدمه في ال if else statement، لأن في احتمال إن ال if else's ما يشتغلون من الأساس فما بتكون قيمة حق هالفاريبل فتطبع قيمة ما لها معنى هني، فدايما حطوا equal to 0. فخلنا نسوي run. فخلنا نقول -1 مثل ما تلاحظون دخلنا -1 كانت هاي الكونديشن false less than 0 فشنو أعطاني invalid distance. طبق هني طبع ذي الرسالة invalid distance وقال system.exit. طبعا ما راح هني لأن هاي الكونديشن true، فاحنا ما نروح حق ال else إلا إذا كانت هاي شنو false. فخلينا نقول هون سعر تذكرتي قصد المسافة مو التذكرة 1000 بنكون هني. فخلينا نتأكد هل حساباتنا صحيحة. تكون 0.1 plus times the distance اللي هي 1000 plus 27.5 وإيه حساباتنا صحيحة 1027.5. أوكي
أتمنى استفدتوا في هاي التوتوريال، وإن شاء الله نشوفكم في توتوريالات ثانية إن شاء الله. لا less than 1000 بنكون هني. سوري 34.5. أنا جمعت 34.5 طلع لي هاي الرقم. أتمنى استفدتوا، وإن شاء الله بحط لكم فيديو على nested loop والفور لوبس، يعني اللوبس بشكل عام. ونشوفكم على خير. مع السلامة.